أولا أبدأ بتحية السلام، وتحية السلام هي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم سوف نقدم لكم درس حصري جديد، وهو كيفية طلب البطاقة الذهبية من بريد الجزائر. الجزائر اليوم تطلق بطاقة الدفع الإلكتروني الذهبية للمعاملات المالية، وهذا لتسهيل بالطبع إجراء جميع المعاملات المالية عن طريق الإنترنت، ضمن خطط الحكومة الجزائرية لتحديث الخدمات الإلكترونية. هذه البطاقة عندها خصائص ما زال إن شاء الله في تطور. من بين الخصائص اللي فتحت بها هذه البطاقة هي إجراء مختلف عملية السحب ودفع الأموال على حسابات البريدية عبر الإنترنت، تسديد الفواتير مثل فاتورة الكهرباء، الغاز، الماء. أيضا خدمة الدفع الوقود الذي تكون بعد تحميل تطبيق نافطال، واستخراج الأموال عبر الموزع الآلي أو شبابيك داخل المكتب البريد. وإن شاء الله سوف تكون خدمات أخرى في المستقبل العاجل. ندخل أولا إلى الموقع الرسمي لبريد الجزائر، وهو كالتالي: www.postdz.dz. نضغط على انتري، ندخل. يخرج لنا صفحة البريد، وهذه هي كما رأيت، هذه هي البطاقة الذهبية من بريد الجزائر. لطالبها مباشرة ندخل على بريد نت، نضغط على بريد نت. تخرج لنا صفحة أخرى، نضغط على انتري دخول، ننتظر بعض الشيء. يخرج لنا مجموعة من الخدمات مثل خدمة فتح حساب، وهذا بالنسبة اللي ما عندهمش حساب يفتحوا من هنا دون التنقل إلى مركز البريد. حنا ما يهمناش هذا الشيء، يهمنا طلب بطاقة الذهبية، وهي دوموندي كارت الذهبية. فوالا، نكليكو عليها، تخرج لنا البطاقة وتخرج لنا جو كوموند ما كارت. نزيدو نضغطو على طلب البطاقة، ننتظر بعض الشيء. تخرج لنا هذه الاستمارة، لازم نعمروها بدقة هكذا ما تكونش عندنا اخطاء ويقبلون الطلب. فوالا. هذا النيميرو الاول، وهو رقم رولوفي دونتيتي بوستال، وهو ياتي في الشاك من الامام. كما ترون، ها هو الرقم اللي تحطوه في هذه الخانه. بعد، انا راني مسجل، ما نعاودش نسجل بالطبع. بعد وضع الرقم تذهبوا مباشرة إلى اللقب والاسم. أولا يكون اللقب تاعكم هنايا، يكون الاسم تاعكم، ومن بعد تختاروا بطاقة الهوية اللي بتسجلوا بها، وهذا شيء أساسي. مثل تكون عن كارت ناسيونال، أو رخصة سياقة، أو باسبور. ولا هنا ديروا الرقم تاعها، رقم الهوية اللي اختاريتوها بالطبع. من بعد تروحوا للاطات وقتاش صدرت، ديروا التاريخ تاعها هنايا، اذا كان في 2014 لا 2015 لا 2016، وديروا الدائره. من بعد ديروا وقت اللي صدرت فيه ووقت الانتهاء. ايوه، تروحوا. معلومات سهله جدا، اي واحد يقدر يعمرها، روتينيه. من بعد تروحوا الولايه تاعك، تختار بالطبع الولايه تاعك. من بعد تروح للدائره تاعك، تختار الدائره تاعك. انت من بعد تدخل الولايه هنايا، يخرجوا لك الدائره، تختار الدائره. ويخرجوا لك البلديات، لا كومين، تختار البلديه تاعك. ويخرج لك ثاني كود بوستال. بالنسبه اللي ما يعرفش الكود بوستال تاعو، سهل، يروح لجوجل. عمك جوجل، ايوا، يدخل على جوجل ويدير كود بوستال. على سبيل المثال، انا من ولايه غليزان سيدي محمد بن علي، ندير كود بوستال غليزان سيدي محمد بن علي، وهكذا. دير ريشيرش، يخرج لي. فوالا، نكليكي هنايا، يخرجوا لي معظم الكود بوستال، ونختار نحوس بالتأني على الرمز تاعي.
هاكا يخرجوا لنا بزاف دائرات هنايا بلديات. نبحثوا على الرقم، نديرو بعد نديرو الرقم تاعنا، نروحو نديرو لادريس ونديرو الايميل، الايميل تاعنا. ولازم يكون عندنا الايميل باسكو يرسلوا لنا فيه لو فورميلال باش نهار اللي توجد البطاقه ونروحو نجيبوها. لازم ندو معنا هذا هذا الفورميلال اللي خرجناها. بون لهنا الرقم لازم، للاسف كاين متواجد في الحين غير موبيليس، مازال ما داروش اوبيرا جيزي اريدو. من بعد نروحو نختاروا سؤال الأمان. سؤال الأمان يخرج لكم اقتراحات. كاين لو كاليتي فوتر سيرنون دونفونس، ما هو الاسم الصديق الطفولة تاعك. طول راسك تايا هادو صوالح شخصيين كيما تحب تايا ديال ليسونسيال يكون سير. سؤال امان تعرفوا غير نتايا باسكو ما تكون عندك بروبليم ولا تعرف في البطاقة ولا تحاول ان تعيد طلبها، لازم تكون تعرف هادو اشياء مثل هذا رمز الامان، هذا سؤال الامان عفوا، ورقم الهاتف والايميل. هادو صوالح لازم ما تنساهمش. من بعد نمروا الى المرحله الاخيره وهي ندخلوا رقم كود ايماج. هذا كما راكم تشوفوا ان دبليو جي دي، ونضغطوا على جاكسبت لي كونديسيون اقبل الشروط ونضغط مباشره على فاليدي. انا مسجل ما نقدرش نعاود نسجل مره اخرى. انتم بعد الضغط على فاليدي تخرج لكم طلب، تخرج لكم عفوا صفحه اخرى. وبعد الدخول على فاليدي يوصل عندكم ميساج الهاتف من 6 ارقام. دخلوا دوك 6 ارقام في الصفحه، في ديك الصفحه اللي تخرج لكم تعاود تخرج لكم وتدركوا اوكي. وهكا تكونوا طلبتوا لا دوموند تاعكم. من بعد تجيكم في الايميل، الاستماره. نهار اللي تجيكم في الايميل استماره، نهار اللي تروحوا تخرجوا البطاقه وتكون واجده تدوها معاكم. هذا مكان. وهكا تكون كملت الحصه تاعنا اليوم. ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم ولا ثقلت عليكم، وان شاء الله تكونوا فهمتوني. زعما ماشي حاجه صعيبه اللي ما يفهموهاش الجزائريين، هي طريقه سهله جدا. وبالتوفيق للجميع.